مسا الخير عليكم mes chéries d'amour، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، وان شاء الله هاد la vidéo تلقاكم en très bonne santé. Alors la routine تاع اليوم راح تكون variée، يعني كيما يحب خاطركم. Donc ما تنساوش تخلوا لي un petit like و commentaire شباب كيما نتوما هكذا باش تموتيفيوني. الا هنا كيما على بالكم انايا نهاري ما يبداش بلا le café noir. Donc j'ai pris mon café مع كاس تاع jus d'orange وبديت نهاري كيما يحب الخاطر. الا هنا راني راح نبارطاجي معاكم une recette تاع la galette farcie à ma façon. شوفوا، سهلة مهله بنينه وما تعيش كامل بزاف الطياب تاعها. Donc واش نديرو؟ في جفنه نديرو كيلو تاع السميد مع مغرفه كبيرة تاع سكر، الملح bien sûr على حسب الرغبه، مغرفه كبيرة تاع خميره الخبز و un sachet تاع la levure chimique. Voilà، اللي تحب دير السانوج تقدر دير، اللي تحب دير les herbes de Provence كاع تقدر دير، راح يعطوا بنه مخالفه. من بعد ما درت الخميره et tout، نحرك كامل هادوك les ingrédients secs باش ندير الزيت. بالنسبة للزيت لهنايا نسحقوا نص كاس تاع الزيت ونسيو نبسوها هكذا ما بين يدينا، واذا شفنا الزيت شوية خاص ولا نقدروا نزيدو هكا باش تجينا بنينه وتجينا تقرمش. Voilà، بالنسبة للماء انا لهنا درت الماء دافي. نقعدوا الماء نزيدو غير بالعقل حتى تبدا تنطم معنا هذيك la pâte. و bien sûr بالنسبة la quantité انا درت كيلو، وانتي اذا ما كانوش عندك، يعني اذا ما كانش دار عايله et tout، تقدري تقسمي la quantité. Donc نديرو رطل ارطل السميد، كلش نقسموه على زوج وهذه هي. Bon، نطمو هذيك la pâte تاعنا، من بعد نخلوها ترتاح. كي ترتاح نجيبو مغرفه كبيرة تاع زبده. شوفوا، صدقوني هذه الزبدة اللي نديروها فيها راح تعطي واحد البنه مخالفه، يعني تفرق كي ديريها بلا زبدة وكي ديريها بالزبده. من بعد ما ندخلو هذيك مغرفه كبيرة تاع الزبدة نبداو نكسرو في la pâte تاعنا بهذا الشكل et après on forme des boulettes. بالنسبة les boulettes، انا هاد la recette vu que فيها الخميره و la levure، donc نسي نصغرهم هكذا باش كي نفتحهم نفتحها رقيقه. Voilà، واذا كان الطاجين تاعك كبير تقدري تكبري شوية les boulettes هادوك. من بعد ما فورمينا هادوك les boulettes نخلوهم de côté. Bon، انا اليوم عكست مالفه، الحاجة الاولى اللي نديرها كي ندخل la cuisine ندير تشكتشوكه et après باش نوجد la pâte هكا باش نطيح سوا سوا، باش غير نكمل مع la pâte نبدا نفارسي فيهم. Mais اليوم تلفت لي، دخلت مفرفشه الكوزينه، donc درت la pâte من بعد باش درت هذيك تشكتشوكه. Bon، هنا البصل استعملت هذاك البصل الابيض والبصل الاحمر. بالنسبة للبصل الابيض انا نحبه في les sauces blanches، par contre هذاك البصل الاحمر نحبه في les salades، في تشكاتش كيجي بزاف بنين. Donc لهنا في مقلة درت الزيت، une bonne quantité تاع الزيت، هذاك البصل الابيض، البصل الاحمر، ودرت الملح. انا الملح كي ندير تشكتشوكه ولا اي حاجة فيها quantité كبيرة تاع بصل نحب نديرو وهو اخضر. Par contre les épices لا لا، نحب حتى يتقلى ويدبال باش ندير les épices. من بعد ما دبال لي هذاك البصل قطعت هكا حبيبه طوماطيش كبيرة en dés باش من بعد كي يعني باش من بعد هذيك الطوماطيش ماشي ما نلقاهاش كامل، يقعدوا لي des morceaux هكا شوية تاع طوماطيش. بالنسبة les épices درت ملح، فلفل كحل وراس الحانوت. شوفوا، راس الحانوت انا نموت عليه في التشكشوكه، يعني راح يعطيها واحد البنه بزاف هايله، ما نقدرش نستغنى على راس الحانوت في التشكشوكه. و bien sûr مغرفه هكا صغيرة تاع tomate concentrée والثوم على راس المغرف وزعيتره، وهذه هي. وهكذا طابت الشكشوكه تاعنا. الا هنا بالنسبة la pâte هذيك نفتحوها فوق le plan de travail. Voilà، نسيو نرققوها، من بعد نجيبو papier cuisson، ولا اللي ما تحبش تعيي روحها تفتحها directement فوق le papier cuisson هكذا باش تسهلها عليها. Bien sûr نفتح زوج، نفتح هذه ونفتح الاخرى. الاخرى راني مخليتها ليكا هكذا، ماشي حتى ندير تشكتشوكه فوق la pâte باش نروح نزيد نفتح الاخرى، لا لا، هكذا باش غير ندير تشكتشوكه. نحط الاخرى ونحطها طيب. هذه هي، نديرو كلش على خطره de préférence. من بعد ما درت une bonne quantité تاع تشكتشوكه، نحط الاخرى فوقها ونسيي نغلقها هكذا بيديا. شوفوا، بهذه الطريقة ما تتفتح لكم، ما تكسر لكم، ما والو، خير من بالفرشيطه. انا avant كنت نغلقها بالفرشيطه، mais bon، تتفتح هذيك اللي نغلقها بالفرشيطه، genre toujours ما تنتكلش et tout. Par contre هكذا تنتكل كامل كيما راهي، يعني ما راحش يكونوا كاينين هادوك les bordures ما ينتكلوش. Voilà، من بعد ما نحطها فوق طاجين، نسيي نزيد نفتحها بيديا، bien sûr نبيكيها كامل بالفرشيطه ونخلوها طيب. شوفوا، انا هنايا ما قلبتها، ما حوست عليها، بالعكس كنت نبريباري في الاخرى، طابت وحدها وتحمرت وحدها. واذا راكي حابة زعما تجيك شابه و bien dorée et tout، سيي دهنيها من الفوق بالزيت قبل ما طيبيها. هذه هي. Voilà، ها هي الكسرة تاعنا farcie كيف جات مفخفخه. كيما على بالكم فيها الخميره، donc راح تتنفخ لنا شويه. و bien sûr قبل ما نحي هادية لازم الاخرى تكون واجدة هكذا باش نربح الوقت، و يعني غير نحي هادي نحط الاخرى. Voilà، ها هي la galette farcie تاعنا جات حميمره، الله الله، يعني كيما يحب الخاطر. و bien sûr كي نقولوا كسره farcie، pour moi انا نقول زيت زيتون، هريسه واللبن، يعني راح تجي بزاف بزاف بنينه. هذه هي. بالنسبة للتشكتشوكه، انا نحب دائما نكتر لداخل، parce que كيما على بالكم، ما فهمتش انا، تقول هذيك التشكتشوكه تاكل روحها لداخل، قد ما ديري مع الاخر راح تلقاي شوية تشكتشوكه لداخل. Donc واش وليت ندير؟ دائما نسيي نكتر هكذا باش ما تقعد لي. صراحة انا نحبها معمره تشكتشوكه. هذه هي اللي هنا قسمتها معاكم، يعني جات ما عندي ما نقول فيها، كيما يحب الخاطر. وحبيت نبارطاجي معاكم هاد la recette vu que الصيف، البصل راهو رخيص، طوماطيش كاع متوفرين بكثره، donc قلت وعلاش لا لا. هذه هي اللي هنا. Mes chéries d'amour، راني حبتكم تسمعوني مليح مليح. راني رايحة نخلي لكم لتحت un lien، parce que dommage، لا غير dommage، هاد la chaîne فيها بزاف مخالفات. كيما على بالكم غبت عليكم بزاف، كنت نحط وكنت active، وليت ما نحطش. هاد الامورات كامل اليوتيوب ما يحبهمش ويعتبرهم مخالفات، donc خفت تغلق la chaîne وما تلقاونيش تما. اذا راحت لي tout، على بالي بالك نفشل، ما رانيش راحة كامل نزيد نعاود نبدا. Donc انا واش قلت؟ نفتح une chaîne ونقول لكم عليها، تابونيو فيها هكذا، en cas où راكو تلقاوني تما. تسمى ما رانيش راح نتبحر لكم. الناس اللي يحبوني وراهم حابين يكملوا معايا واللي كي رجعت فرحوا بالرجوع تاعي et tout، ماذا بيا كامل نلقاكم من تما. ديروا abonner وما تعرفوا. على كل حال راني جايتكم des vidéos grave شابين وتاع motivation كيما يحب خاطركم. الا هنا من بعد ما رجعت من الخدمة et tout، شوفوا، c'était le week-end هنايا، donc قلت باش بالجمعة ما نقعدش غير ménage et tout، نسيي نقص عليا شويه. Donc رحت طليت على هذاك الفريجيدار، لقيت حالته ما تعجبش. ايا واش قلت؟ قلت نغسلو دوكا ونرتبو دوكا باش غدوه من داك ما تكونش عندي خدمة بزاف، يعني غير حاجة خفيفه. Donc واش درت؟ سييت الحاجات اللي يكونوا خاسرين، الحاجات مدبالين et tout، نحيتهم كامل، رميتهم. هذه هي. وخرجت كامل les bacs، les étagères et tout، غسلتهم ب l'Omo Javel. ولا هنا هاد le produit تاع فريجيدار، على بالي دزاير كامل راهي تستعمل فيه، vraiment ولا غير c'est de la magie، صح صح، ينحي الغمة وينحي الهم على بنادم. بش كامل اغلقتو، رحت كملت مع هادوك les bacs et tout، عاودت وليت ليه غير هكذا ب une éponge، خرج يولول كيما يحب الخاطر. انا صراحة الفريجيدار لداخل ما نحبش ندير له l'eau Javel. علاش؟ Parce que مع الوقت يصفار. شتو كيما راهو دوكا بيض، يصفار لكم. Sinon avant، قبل هاد le produit، كنت ندير الخل bicarbonate، vraiment ينقي ويرجع الحالة تولول. لهنا من بعد ما رغونتو، bien sûr نحيت les taches. راكو على بالكم des fois الواحد يكون مزروب يرمي برك، des fois تكون حاجة هكذا ماشي مغطيه ولا تقيس ولا تكوني حترفدي حاجه، surtout كي تكوني حطيبي، يعني تسيح لك الحاجه. donc لهنا من بعد ما رغونتو، نحيت كامل هادوك les taches، جوزت عليه هكذا ب microfibre، voilà، مسحتو كامل. وهاد النهار tellement كانت سخانه، سبحان الله، مالفا هادوك les bacs و les étagères نسوفري معاهم. اليوم tellement كانت سخانه، شغل غسلتهم من نشفو، من مالفا نغسلهم نزيد نخليهم يقطروا ومن بعد جوزي عليهم بالشيفونه نشفيهم باش نحطهم في الفريجيدر. ايا اليوم تهنيت. هنا زدت مسحت كامل منا، surtout هادوك شغل هادوك وين حطوا les étagères، شحال يرفدوا هذاك الفتات ومنا catastrophe. هنا رحت استفت هذيك الخضرة كيما المعدنوس، حطيته في هذا الباك. انا حشيش، معدنوس et tout، مالفات نحطهم في des sachets congélation وندير معاهم papier essuie-tout، vraiment يقعدوا هما هما، يطولوا باش يفسدوا. لهنا حطيت les fromages اللي كاينين. بالنسبة la tomate toujours نقلبها، هاد l'astuce ديتها من عند اختي زهره. بهذه الطريقة طول ما تفسد لكمش، يعني ماشي ما تجي دوروا عليها 3 ايام 4 ايام تلقاوها فسدت. هذه هي. هذاك الباذنجان حالته راهي حاله، donc لازم العشية ولا غدوه من داك ندير به une recette، bien sûr نبارطاجي معاكم. هاد le bac كنت درت فيه الفلفل الاحمر الحار. voilà، هكذا راني sûre كل حاجة راهي نقية وكل حاجة راهي intacte. donc دوكا ندير كل حاجة في بلاصتها وهذا ما كان. alors mes chéries d'amour، وصلنا la fin تاع la vidéo تاع نهار اليوم. نتمنى من كل قلبي تكون عجبتكم، وانتم ما عليكم غير تخلوا لي un petit like et surtout commentaire، وما تنساوش تابونيو في le lien اللي راني رايحة نخليه لك لتحت. bisous، bye bye mes chéries، نحبكم ونموت عليكم.